صباح الخير يا جماعة. يوم جديد، الساعة 7 الصبح دلوقتي واحنا رايحين نفطر عشان نبدأ اليوم. مركب دلوقتي ورايحين القرية النوبية، نوبيان فيليج. نوبيين بقى والكلام ده كله. ليكم معانا. بقى البقين اللي انت لسه قايلهم. احنا يا جماعه هنا في البيت النوبي بنعمل ايه؟ بناكل فطير وعسل وماشي ولسه هنشيش ومعانا التماسيح. هو انت اجنبي ولا مصري؟ والله مصري. تمام يا جماعه، واحنا بنشرح لكم يعني اللي بيحصل هنا. اكدولي يعني انا بحبك خالص يا امي. ماشي. الراي جري. ازاي صحتي؟ في ايه تاني طيب؟ في حاجات كتير بس بتعملوا ايه؟ هاي صور يا جماعه. شايف دي الصراحه. طيب يا جماعة، احنا بالليل دلوقتي داخلين معبد اسمه كوم اومبو، وهنشوف بقى شوية آلهة كده. هو المكان الصراحة شكله حلو قوي اصلا. بالليل احنا رحنا بالليل، الساعة دلوقتي حوالي 8 او 7 ونص حاجة زي كده، فالمناظر حلوة قوي قوي.